يا حبيبتي، تفضلي تفضلي. ازيك يا حبيبتي يا حولة؟ الله يسلمك يا عنايات، مانيش مليحة كمل. ليه؟ في ايه يا حولة؟ الريق تاعي ما قدرش نبلعو. ما سمعتيش الخبر؟ ما عيطتلكش مريم كي خرجت من عندها؟ مريم؟ لا ما اتصلتش بيا. في ايه؟ احكي لي يا حبيبتي في ايه؟ على بالك شكون جاي يخطبني؟ مين يا حبيبتي؟ بوبكو ابو بكر شلغم المعدنوس. الله يا حولة بتتكلمي على مين؟ بوبكر خو نوال وليد سعاد. يا لهوي، ابو بكر اخو نوال؟ ايه يا حرام، ملقاش شكون يخطب، حبي يخطب الحولة وانايا دارنا ماذا بيهم يتخلصوا مني. هو وختو نوال ما يتبلعوليش منا عنايات، ما يتبلعوليش، يحوسوا يزوجولي. يا حرام يا حبيبتي، شتي كيفاش مداير؟ حاشا خليقة ربي برك. لا يا حولة عيب كده. شكون هذه الطفلة اللي حنقلبها عليه؟ مداير كي الرغيف العاجب، هذو خدودو رايحين يطرطقو، وزيد عندو شلاغ من المعدنوس، وزيد فرطاس واقيلا. يعني ايه صلعون؟ يعني ايه صلعون؟ اصلع. اصلع. وانت يا حبيبتي مني قالك انه صلعون؟ وين على بالي انايا دايما بالكاسكيطه. علاه داير الكاسكيطه مالا؟ لا يا حبيبتي، ان بعض الظن اثم. في الهواتف المستعملة حلولا سهلة ورخيصة، ولكنها تجلب المشاكل في الكثير من الأحيان حين تكون مسروقة أو محل بحث، وهو ما تعكسه إحصائية الشرطة. عدد الهواتف النقالة المسترجعة. مريم وهلا. لا يا حبيبتي ما تشوفيش اللي خلقت ربنا، شوفي اللي قلبه. شوفي، ما نشوفش الوجه نشوف القلب. على عينيت ما تعرفيش بوبكر؟ بوبكر خو نوال، هذاك عنده قلب، هذاك عنده سطاد سيدي بوزيد، هذاك اللي فتح تاعها، لا عنده قلب، هذا قلبو ميت. بصح على بالي دوك انا دارنا ما يطلقونيش، surtout هذاك كوسيلة حتى نقبل به. يا حرام. مريم وهلا. واحد ما حيقدر يرغمك على الجوازه دي، انت فاهمه ولا لا؟ خليها على الله، خليها يا حبيبتي على الله، خلينا نفرح بيكي شوية بقى. حتى انت يا عنايات، حتى انت راكي في صفهم، ما على باليش واش ندير انايا التوراع. سبحان الله، الكلام اللي قلته لي مريم راكي تعاوديه لي. والله يا حبيبتي نفسي افرح بيك، انا دايما بقول لي بشير دي حبيبتي اختي، نفسي افرح بيها وزغرت لها يوم فرحها ووصلها لبيت جوزها حبيبها بايدي بقى. غير هذه ما تعاوديهاش عينيا. معلش يا حولة، خلينا نفرح بيكي بقى، خليها على الله. ان شاء الله عناية، ان شاء الله. عايزه تاكلي يا حبيبتي؟ لا ما حباش ناكل. ولا وش عندك الماكلة؟ مريم وهلا. احكي لكم حكايتي. انا الحولة في الاربعينيات، شبع العينين الزروقه وشعر الصفر كي الذهبه، نحب بزاف الافلام المكسيكيه. البطل تاعي المفضل اليخاندرو الداما. شمن هذاك الزين، وش هذاك الشعر، كنت نحلم نتزوج واحد كيما هو. صعيبة كي تكوني في الاربعينيات، كاع يخزرك خزره ماشي مليحة، كاع عينيهم يقولوا هاي البايره هاي البايره. حتى ابو بكر كان يقول عليا بايره. تولي تخافي من عينيهم. كي كنت صغيرة كنت نحب نروح للعراس باش نزهق. رحت للعراس تاع فلانه وفلتانه وفلتانه وفلتانه، ونستنى في الدالة ديالي. وليت ما نحبش نروح للعراس على الخزره تاع الناس. هاي جات الحوله، هاي جات البايره، بالك تضربك بالعين، بالك تغير منك، بالك تديلك راجلك. كي يقولوا لي العقوبة لك، يخزروا بيناتهم خزره ويضحكوا بيناتهم ضحكه صفراء، حسب لهم ما فهمتهمش انايا واش حبوا يقولوا. بصح ربي كبير. ربي كبير. ودركم ما نقبلش هذاك الشلاغ من المصلحة، يقولوا لي انتيا السباع ويمسحوا بيا بلاط الارض وما ينساوهاليش طول حياتي، ويقولوا لي انتيا اللي حبيتي تقعدي هكا. Mariam Wahula. يا يما قيس la poubelle، لقيت هادي الورده مرمية في la poubelle. ها؟ دوك ندير كيما هادوك اللي يديروا في الافلام، عندو الشعر. ها؟ صلعون شلاغ من معدنوس. قبلوه، لا قبلوه، يحبني ابعد الشر، لا يحبني واش ندير به هذاك؟ نقبل به، ما نقبلش به، نتزوج به، ما نتزوجش به، ما نتزوجش به، ما نتزوجش به، ما نديش نتزوج به، ما نتزوجش به. Run. مازالت وحدة. يما هذا شو حوله؟ أني قابلة نهار السبت. Oh my god. Mariam Wahula. يوم الشوفة. جبتوا لي الشلل النصفي، جاي يخطبني انايا ولا يخطبكم نتوما؟ الزربيحه ولا سيقي ديري الكاتو، انا كرهت انايا. بركة ما تشقلقي علينا وروحي تمسحي الغبرة اللي في الصالون. هاني ندير في الكاطو يما، ما نديناش الكاطو كيما الناس، ولا الحملة ديما ما تستاهلش المسكينة المغبونه. اليوم يجيو، اليوم ندير الكاطو، اليوم ديري الشغل، ديري كلش. ما كيفاش نوجد روحي انايا؟ بركة ما تشقلقي. شبيه جاية بس الكاطو هذا. واش راكي تقولي يا حوله؟ والو يما والو، ماني نقول والو. حكم لي الغش والدمار، راسي راح يطرطق من الغش. ديري حوله، عملي حوله، الزربي حوله. لا يما دوك نزرب. الزرمومة واش بيك تعيطي؟ واش بيا نعيط؟ خليها كسيله معليش. وهذيك نوال هذيك المصيبة، هذا واش دارت لنا الكاتي، هذا واش عملت لنا؟ الزرمومة. حوله وجدي خوك الغدا الوحدة. راهي الوحدة، كفيني شوية الوقت نوجد روحي. déjà علاش نوجد روحي؟ على هداك شلاغ من المعدنوس ولا ختو ديك السفاحه المجرمة. What? ليه اخي عرفوني كيفاش مدايره. الزرمومة العدس تاعك ما يتكلش. وسختو روحي. روحي تشوفي الصالون راه مكركب كامل. حوله حوله دا شو يما؟ حوله انظر كي يجي وحوله. خليني يما راني مع المواعد. راحت العين. روحي تعمري. روح نعمر الماء. تعمري الماء. اي ما اليوم جايين يخطبوني. يخطبوك ولا يخبطوك؟ Mariam Wahula. راني جبت الماء يما. العالات. عييت ظهري. حرقه حوله. ايه بصح. لا وقيلا مريم يتشوط في الفلفل، ريحه حاجة مشوطه يما. بصح. نغسل المواعن هذا. الزربيع حوله الزربيع. ما على باليش لا كان نبكي على سعدة ولا نبكي على الزهرية. مش بيه ال réveil تاعي sonné دركا. بصح هادي ماشي الصونايه تاع ال réveil تاعي. نسيت الكاطو تاعي في ال four. Mariam Wahula. الكاطو تشوط يما. زبنطات يشعل البلاط. كيفاش نديرو دركا؟ واش نحطو لهم ياكلو؟ خسرت. كون ما نحطلهمش هذيك نوال بعدا تاكلني. واش نحطو لهم يدعزو؟ نجيبو مريم وعنايات. مريم وعنايات كل يوم يطيبوا الكاطو. ايه بصح هذوك شاطرين في الكاطو. ايه عرضيهم يما عرضيهم. هذا كاع في سبة نوال، وكان ما نحطولهاش الكاطو تشيع علينا عند الجيران يما. بصح تعيط الحق. ايه بصح. انت اللي درتيها حوله. هكا حندير. قلتي لهم يما، قلت لهم يجيبوا معاهم الكاطو. ايه خلاص راني قلت لهم حوله. بصح قدام نوال. نقولهم انا اللي درت الكاتو ماشي هما. ايه حولة. كملوا درنا هكا، تعبت روحي في بطل، كرحت نوجد روحي ماشي خير. يما حنوجد روحي وراح الحال. روحي روحي تنقي الصالون، هاي الزربية. يما.